Donc ندوز دابا الفيكتور بولاريزاسيون في واحد لو كا ديال لي ديستريبيسيون اللي هما كونتينيو. Donc nous sommes donc conduits à définir donc le vecteur polarisation اللي هي اللي غادي تكونتيفي ليا شحال عندي من المومون ديبولير اولا شحال عندي من الموليكول اللي كتصرف بحال المومون ديبولير. دونك كما قلت لكم ان ديبول شنو هو ان ديبول؟ قلت لكم كنا عرفنا الديبول في الالكتريسيتي جوج، قلنا هو واحد السيستيم اللي فيه دو شارج بلوس كي موان كي. هاد السيستيم كيكري على لانفيني واحد لو شون الكتريك او. هاد لو شون الكتريك كي ديبون بيان سور هاد لا ديستانس ار. دونك هكا كنا عرفنا ديبول الكتريك في الالكتريسيتي. دونك كتبقى تقريبا نفس الديفينيسيون، غير بلوس او موان كي تكون عندي هي موليكول. الا طبقت ان شون الكتريك كنعرفوا بان لي موليكول غادي تبولاريزا، يعني النياج الكترونيك. دونك هنا عندي لي زيليكترون غادي يكحزوا للجنب، وهاد السونتر اولا لي نوايو غادي يكحز للجنب الاخر. اوكي دونك كنقولوا كرينا ان ديبول يعني كيشبه لهاد الديبول الكتريك. دونك باش نكونتيفي شحال عندي من ديبول في واحد الفوليوم دي دو في، شحال عندي من ديبول كنديفيني اللي كتسمى الفيكتور بولاريزاسيون، هي اللي غادي تقول لي شحال عندك لا دونسيتي، شحال عندك من مومون ديبولار في واحد لو فوليوم دي دو في. اوكي دونك نهضروا شويه على لو شون ماكروسكوبيك. دونك سوا او ال لو شون اكستيريور هادي او le champ extérieur créé en un point quelconque de diélectrique, et EA ou un M champ de dépolarisation. Moi ماشي بعض المرات كيسميوه le champ de polarisation، اما تلقاه EP اما تلقاه ED على حساب لي نوتاسيون ديال الكتوبه. دونك لو شون جلوبال كريي في واحد البوان ام يكون هو لا سوم ديال لو شون اكستيريور اللي كرييتو انا من الاكستيريور بلس لو شون ديال الديبولاريزاسيون. يعني مثلا عندي واحد كوندونساتور، كنعرفوا بان الكوندونساتور شي حاجه كتكون بلوس، انا عندك البلوس انا عندك لي شارج موان، دونك كيتكري لي واحد لو شون الكتريك. دونك هذا هو لو شون اكستيريور انا اللي كرييتو. وهنا مثلا عندي السيستيم ديالي اللي هو دي الكتريك. اوكي دونك هكا كنكريو شون اكستيريور في واحد الميليو ديال الكتريك، يعني كنجيب هذاك دي الكتريك كنحطو ما بين جوج ديال لي بلاك او الداخل ديال الكوندونساتور. دونك هنا عندي واحد بيان سور فاش كنكري واحد لو شون لي زاتوم كيما قلت لكم شنو كيوقع لي زاتوم في ليشيل ميكروسكوبيك، لي زاتوم كيتفرقوا وكيتكري لي واحد لو شون دو ديبولاريزاسيون اولا دو بولاريزاسيون. اوكي دونك لا سوم مثلا خديت واحد البوان ام هنايا، لا سوم لي شون الكتريك اللي مطبقين على ام هو لو شون اكستيريور بلس هاد لو شون دو ديبولاريزاسيون ام. اوكي دونك هنا غادي نعرفوا لو شون لوكال. دونك لو شون لوكال هي فاش كتاخذ واحد البوان ام هنايا كتحاول تسيباريها. دونك هاد البوان ام كتعتبر عندها واحد لا شارج كيو لداخل. دونك هاد البوان ام هنا داير بها دي الكتريك، هذا الدومين دي. وهنا واحد ما تنساش بان هنا عند بحال عندك واحد الفوليوم هكا فوسطو لا شارج كيو، وعندك عاد الدومين ديالك. دونك هنا عندك واحد هاد البوان كيو ما كاين هنا والو. اوكي دونك كاين واحد دي دو في اللي داير بها والدي دي اس السيرفاس اللي دايره بها. اوكي دونك اي حاجه هنا غادي تكري شون الكتريك بلس لو شون اكستيريور. دونك هذا كنسميوه لو شون لوكال. دونك لو شون لوكال هو لو شون créé au point M par l'ensemble de toutes les charges qu'elles soient contenues dans le diélectrique. يعني تكون يا اما في الديالكتريك بحال هاد لي شارج مثلا اللي عندي هنايا في الديالكتريك. مثلا هنا نفترضوا ان عندي بلس موان موان. كنعرفوا بان لي شارج في الديالكتريك هما دي شارج اللي ماشي ليبر. هذا هو الفرق ما بين، حيت الديالكتريك كما قلت لكم راه ايزولون، يعني فيه لي شارج كيتسموا ليي. اون شارج ليي يعني ما كيتحركوش، ماشي بحال الميتال فيه لي زيليكترون راه كيتحركوا. اما بويسك لي زيزولون او لي ديالكتريك فيهم لي شارج ما كيتحركوش او لي شارج فيكس، دونك غادي نسميو هاد لي شارج نسميوهم دي شارج اللي هما ليي. اوكي دونك هذا هو الفرق ما بين ميتال وما بين ايزولون. دونك هنايا ديفينينا لو شون لوكال. دونك لو شون لوكال في البوان ام هو يكون لا سوم ديال تو لي شون الكتريك اللي مطبقين على هذيك ام. يعني في اكستيريور مثلا الا فرقت هذاك على جوج ديال لي دومين، مثلا دي بريم هو لو شون كريي مثلا ما بين هذيك البوان ام ديالك وما بين لي شارج ليبر اللي كاينين
بعادين عليها وهن كاينين في الدي الكتريك. دونك غادي نسميها او دي بريم زائد لو شون كريي par les charges voisins de M. Mais هاد لي شارج يكونوا فوليميك حيت كاين جوج ديال لي تيب 3 تيب ديال لي شارج، كاينه ديسكري ولا تقدر تكون لينيير سورفاسيك ولا فوليميك. اوكي دونك هادي كنفترض بان عندي واحد دونسيتي دو شارج اللي هي فوليميك فوازين دو ام نسميها. دونك هاد لي شارج كيكريو لي واحد لو شون الكتريك او في 1 على ام، وكاين واحد لا دونسيتي دي شارج سورفاسيك قدام ام فوازين دو ام غادي نسميهم او اس 1. دونك لا سوم ديال هاد لي شون كاملين كيتسمى لو شون لوكال. دونك كما كتلاحظوا هادي هي ليكسبريسيون ديال لو شون لوكال. غنهضروا دابا على السيكل استيريزيس ديال دي الكتريك. دونك الدي الكتريك هنا شنو كتلاحظوا السيكل استيريزيس ديما كتكون هنايا البولاريزاسيون وهنايا لو شون اكستيريور، يعني كنتحكم فيها. مثلا انا كنطلع لو شون كنبدا من هنا، انا كنطلع لو شون وكنحسب البولاريزاسيون ديالي كيف، اولا بلاتي نخليو هذا حتى الاخر باش نخليو عنوان جديد. دونك غنقطعوا عليكم الفيلم. دونك تشاو.